السلام عليكم. مرحبا بكم في البسيط في اللغة الفرنسية. في هذه الحصة سوف نتطرق لأساسيات اللغة، الجزء الأول من الدرس الأول، بالتوفيق إن شاء الله. الأبجدية، الألفابي. الأبجدية الفرنسية بها 26 حرف: A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. ومجموعات الحروف التي كتبتها بلون واحد بنفس اللون تنطق بطريقة متشابهة. A H A نسمع حرف A. B C D P T V W نسمع حرف E. X Y I J نسمع حرف I. Q U نسمع حرف U. الأبجدية الفرنسية بها 20 حرف ساكن كونسون و6 حروف صائتة voyelle A E I O U Y، وتكتب إما كبيرة ماجسكول وإما صغيرة مينيسكول. سوف نرى في درس قادم متى نكتبها كبيرة ومتى نكتبها صغيرة. وهناك أخيرا طريقة في الكتابة نستعملها في الدفاتر ونعلمها للأطفال المقبلين على تعلم اللغة الفرنسية، وتسمى l'écriture cursive، écriture manuelle، الخط اليدوي، وتكتب بهذه الطريقة. الجملة، الكلمة، المقطع الصوتي. La phrase, le mot et la syllabe. الجملة تتكون من عدة كلمات. La phrase se compose de plusieurs mots. مثلا: je mange du fromage blanc. أنا آكل جبنة بيضاء. Le mot se compose de plusieurs syllabes. الكلمة تتكون من عدة مقاطع صوتية. مثلا: fromage. Fro, syllabe de 3 lettres. مقطع صوتي يتكون من 3 حروف. ما، syllabe de 2 lettres. مقطع صوتي يتكون من حرفين. Je, syllabe de 2 lettres. مقطع صوتي يتكون من حرفين. Chaque syllabe produit un son. كل مقطع صوتي يولد صوتا. الحركات المكتوبة فوق الحروف، les accents écrits. هناك 3 أنواع: l'accent aigu, l'accent grave, l'accent circonflexe. L'accent aigu يكتب فوق حرف E فقط. L'accent grave يكتب فوق حرف A, E, U. L'accent circonflexe يكتب فوق جميع الحروف الصائتة A, E, I, O, U. والحرف الوحيد الذي يتغير نطقه بالأكسون هو E. فهنا عندنا E, E, E. Un mot peut avoir un ou plusieurs accents. مثلا: père, sévère, déjà. يمكن أن تحتوي كلمة واحدة على أكثر من حركة. أمثلة: père, sévère, déjà.
سوف نرى نطق E بالحركات المختلفة. La prononciation du E avec les différents accents. E بدون حركة تنطق E. E مع accent aigu تنطق E. E مع accent grave E مع accent circonflexe تنطق E. E sans accent se prononce E. E avec accent aigu se prononce E. E avec accent grave ou accent circonflexe se prononce E. Exemple, une théière. مثلا une théière. الحركات الإملائية الأخرى les autres signes orthographiques. في بعض الأحيان نرى حركات فوق أو تحت بعض الحروف مثل تخيما وهو عبارة عن نقطتين نضعها فوق حرف إي أو سيدي وهي عبارة عن اس صغير نضعه تحت حرف سي ولكل واحدة دورها فالتخيما يفصل بين الحروف الصائتة لنقرأ الحرفين بوضوح كل واحد على حدة مثلا مايس وتلاحظون أننا ننطق ما على حدة وإس على حدة لو لم نضع النقطتين فوق إي لكان النطق مختلفا سوف يكون النطق مي وكلمة مي ليس لها نفس المعنى مع كلمة مايس وكذلك نويل وتلاحظون أننا ننطق نو لوحدها وإل لوحدها نويل. Le tréma sépare les voyelles pour bien prononcer distinctement les deux lettres. سيدي يتم وضعه تحت حرف C وفقط أمام الحروف الصائتة A, O, U ليكون النطق SE, SA, SO, SU مثلا français, leçon, reçu. Le cédille se place sous la lettre C et seulement devant les voyelles A, O, U pour qu'on puisse prononcer SE, SA, SO, SU comme français, leçon, reçu. Sans la cédille, la prononciation est différente. Elle serait K, KO, Q. بدون هذا الحرف لكان النطق مختلفا. لكان K, KO, Q. Merci et à bientôt.